مؤسستنا مؤسسة النيل العالمية للتنمية وإعداد القادة المؤتمر فيه الدكتور عصام شرف رئيس الوزراء الأسبق، في نماذج وشخصيات كبيرة من كل مكان، وفيه السيد العراقي، وفي ناس حلوة، الناس دي حلوة أصحابي من سنين. المؤتمر كبير اهوت، بنقول إن مصر ورا كون مؤتمر يبقى فيه السيد رئيس الوزراء السابق وفيها احمد السيد. ازيك يا احمد؟ اهلا وسهلا. اخبار حضرتك ايه؟ تمام والله. انت جاي المؤتمر النهارده ليه؟ جايين عشان بلدنا والذين اوتوا العلم درجات. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. السيدات والسادة الحضور الكرام، رحمة الله عليكم وسلامه وبركاته. يشرفني ويسعدني اليوم أن أرحب بحضراتكم جميعا، وأن أقدم إليكم أصدق التهاني والتبريكات بحلول شهر رمضان المعظم المبارك. أعاده الله علينا باليمن والخير والأمن والبركات، إيمانا منا بأن مصر دائما أرض الحضارة والعطاء، وراية خفاقة بالعزة والكرامة بين الأمم. والآن نتشرف جميعا بالوقوف احتراما وتقديرا لعزف السلام الوطني بجمهورية مصر العربية. لحد الحد مش متعود انا ده تبع السيدات والسادة الحضور الكرام، أهل الفكر والوعي والمسؤولية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في زمن تتصارع فيه الأحداث وتتشابك فيه الأفكار وتتعدد فيه مصادر المعلومة بين الصدق والتزييف، يصبح الوعي ليس رفاهية بل ضرورة وطنية، ويكون التفكير النقدي هو خط الدفاع الأول عن العقول وعن الأوطان. ونقدم خالص شكرنا لفخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي الذي جعل من دعم المبادرات الفكرية والثقافية ركيزة أساسية لتعزيز وعي شعبنا وبناء مستقبل أفضل. اليوم نجتمع في حدث فكري ووطني استثنائي، حدث لا يكتفي بالكلمات بل يصنع الفارق ويعيد تشكيل الوعي ويرسخ مفهوم المسؤولية تجاه الوطن والإنسان. إنه انطلاق المؤتمر الخامس لأكاديمية مصر للتدريب والتنمية تحت رئاسة المستشار عادل عبد المنعم رئيس ملتقى الفنون والإبداع، وبعنوان التفكير النقدي والوعي المسؤول. مؤتمر يجمع بين عمق الفكرة وصدق الرسالة، بين العقل الواعي والضمير الوطني، ليؤكد أن بناء الإنسان هو أساس بناء الدولة، وأن حماية الوطن تبدأ أولاً من حماية الفكر. السادة الحضور، هذا المؤتمر ليس مجرد تجمع عادي ولا مناسبة تقال فيها الكلمات ثم تنسى، بل هو طاقة أمل نحو جيل يعرف ماذا يريد ويفهم كيف يدير، ويدرك أن المسؤولية ليست شعارا بل التزاما تجاه وطن يستحق الاحترام والتقدير. نلتقي اليوم على أرض واحدة بقلب واحد لنؤكد أن بناء الإنسان هو أعظم استثمار، وأن الوعي
هو خط الدفاع الأول عن الأوطان، ونقول وتضيق دنيانا فنحسب أننا سنموت يأسا أو نموت نحيبا، وإذا بلطف الله يهطر فجأة يربى من اليابس الفتاة قلوبا. قل الذي ملأ التشاؤم قلبه ومضى يضيق حولنا الآفاق، سر سعادتي حسن ظنك بالذي خلق الحياة وقسم الأرزاق. كما يسعدنا الترحيب والاحترام بنخبة رفيعة من قيادات الشرطة المصرية حماة الوطن وسياج الاستقرار، إلى جانب رموز الفن الذين يصنعون رسالة لا تزيف الوعي بل تنيره، وكوكبة من الإعلاميين الصحفيين صناع الرأي أصحاب الكلمة والمسؤولية. أهلا وسهلا بكم في المؤتمر الخامس لأكاديمية مصر للتنمية والتنمية. الحضور الكرام، المؤتمر الذي يجمع اليوم نخبة من العقول المؤثرة وصناع الفكر وأصحاب الرسالة الواعية، نلتقي اليوم على قناعة راسخة أن الوعي قوة، وأن الفكر المسؤول هو الأساس الحقيقي لبناء المجتمعات وصناعة المستقبل. هنا نكرم شخصيات عربية بارزة، شخصيات لم تكن مجرد أسماء بل كانت أثرا ومسؤولية ورسالة، أثروا البلدان وبنوا الوعي وجعلوا من الثقافة والفن والإعلام أدوات حقيقية للتأثير والتنوير. هذا المؤتمر منصة للأفكار الواعية ومساحة للحوار الجاد وخطوة نحو أفق أعلى من المسؤولية والانتماء. فأهلا وسهلا بكم جميعا شركاء في هذه الرسالة، ولنبدأ مع مؤتمرنا بكل وعي وبكل إلهام. وشكرا للدكتور محمد، الإعلامي محمد نعيم، الإعلامية الوطنية أسماء عبد العال، الإعلامية رضا هندي. نستهل أولى فقراتنا هذا الحفل بآيات من الذكر الحكيم يتلوها علينا المنشد عبد الرحمن بلاوي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله